السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ألوغ نكملو توجور في لابارتي ديال سويفي دون ترانسفورماسيون شيميك. دونك بالنسبة لابارتي 1 كنا هضرنا على لي فورمول اللي تنحتاجو في هاد السويفي طومبوريل. من بعد في لابارتي 2 هضرنا على لافونسمون إكس، دونك كيفاش نحددو تي ان دومي ولا فيتيس في لو كا ديال اكس. وهنا فرقنا ما بين جوج ديال لي كا، وقلنا لو كا الاول فاش تكون اكس واصله لو ماكسيموم، وفي لو كا الثاني فاش ما تكونش اكس واصله لو ماكسيموم. الوغ في هاد لابارتي 3 ان شاء الله غنهضروا على لو سويفي ديال لا كونسونطراسيون. الوغ الخدمه ديال لا كونسونطراسيون ولا السويفي ديال لا كونسونطراسيون مختلف على لافونسمون، دونك هنا خصنا نردو البال. الوغ بوغ سولا تنقترح عليكم هاد ليكزيرسيس هو اللي غنفهمو به لو سويفي ديال لا كونسونطراسيون. دونك كوم دابيتود نديرو اون بوز فيديو باش تعرفوا شنو كاين في هاد ليكزيرسيس وشنو مطلوب منا، ومن بعد رجعوا شوفوا معايا لا كوريكسيون. دونك اون فا كومونسي باغ لا بروميير كاستيون. اللي مطلوب منا هو نحددو اكس ماكس لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس. الوغ ديجا عطاونا لو طابلو دافونسمون، الا عقلتو باش نحددو اكس ماكس اشنو تنديرو؟ تناخدو هاد لي كونتيتي اللي عندنا في ليطا فينال، دونك 25 ناقص 2 زيكس ماكس ترجعها اتيغال ا زيرو، وهنا 5 ناقص اكس ماكس تنعتبرها هي اللي اتيغال ا زيرو. من بعد تنخرج اكس ماكس الاولى، دونك اكس ماكس الاولى غتعطيني، دونك الى درتو الحساب غتلقاو 12.5 مول، وبالنسبه لاكس ماكس الثانيه غتلقاو 5 مول. دونك هادي اكس ماكس 2 وهادي اكس ماكس 1. من بعد تنقارنو ما بين لي دوز اكس ماكس، دونك اكس ماكس 2 راه صغر من اكس ماكس 1. دونك تو سامبلومون هنا اكس ماكس اللي غناخد تناخدو الصغيره، دونك اكس ماكس غتساوي 5 مول. الو عقلوا معايا على هاد لا فالور ديال اكس ماكس. اون ا ديتيرميني اكس ماكس دابخي لو طابلو دافونسمون، وغنعرفوا علاش حددنا اكس ماكس. الوغ من بعد في لا كيسيون دو شنو مطلوب منا؟ قال لك ديتيرميني لا فالور ديال تي ان دومي، سيتادير لو طون دو دومي رياكسيون. دونك شنو غنديرو دابا هنا بالنسبه لو طون دو دومي رياكسيون؟ قلنا pour x max divisé par 2، donc la moitié ديال x max. ولكن في لا كورب راه ما عطاوناش x، دونك راه عطاونا لا كونسونطراسيون. دونك كيفاش غنحددو تي ان دومي؟ الوغ ردو معايا البال. دابا الا سولتكم دونك في لا كيسيون 2 مطلوب لنا باش نحددو تي ان دومي، هادي هي لا كيسيون. دابا الا سولتكم قولوا لي دابخي لو طابلو دافونسمون لا كونتيتي د ماتيير ديال اي 2، puisque حنا خدامين في اي 2، دونك لا كونتيتي د ماتيير ديال اي 2 في واحد لانستون تي. دونك شنو غتكون دابخي لو طابلو دافونسمون؟ ان ديال اي 2 ا لانستون تي هي اكس تو سامبلومون. مزيان. الوغ من بعد شنو خصنا نحددو؟ خصنا نحددو لا كونسونطراسيون ديال اي 2 في واحد لانستون تي. شنو غتقول لي؟ رجعوا معايا لي فورمول ديال لا كونتيتي د ماتيير. شنو تنعرفوا ان ايغال سي فوا في. دونك الا بغيت سي تندير ان سور في. مزيان. يعني هنا الا بغيت لا كونسونطراسيون اشنو غندير لا كونتيتي د ماتيير ديفيزي بار لو فوليوم. لا كونتيتي د ماتيير في هذه الحاله هي اكس على لو فوليوم ديال لا سوليوشن. دونك هذه هي لا كونسونطراسيون ديال اي 2. من بعد وشوفوا معايا هاد لو باساج وشوفوا مع راسكم واش لوجيك ولا ماشي لوجيك. دونك شنو غندير؟ اي 2 ماكس شنو غتساوي؟ ساشون كو اي 2 الكونسونطراسيون ديالها هي اكس ديفيزي بار في اس. دونك الا بغيت لا كونسونطراسيون ماكسيمال هنا تو سامبلومون غندير اكس ماكس ديفيزي بار لو فوليوم ديال لا سوليوشن. مزيان. دابا اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبو لا كونسونطراسيون ماكسيمال. الوغ ديجا عندنا اكس ماكس راه لقينا هي 5 مول، غنحطها. لو فوليوم شحال عندي؟ 100 مليلتر. الوغ غنحولها الليتر، غنضرب في 10 أس ناقص 3 لتر. الوغ الا درتو الحساب
دونك نديرو الحساب. دونك 5 divisé par 100 fois 10 à la puissance moins 3. دونك غتعطينا 5 مضروب في 10 أس 1 اللي هي 50 مول باغ لتر. دونك هذه هي لا كونسونطراسيون ماكسيمال. دونك هنا دابا الا قلت لكم تي ان دومي شنو غتقول لي؟ راه غير خصك تكون مريقل شويه. قلنا تي ان دومي في الكا ديال اي اكس مثلا ليفوليسيون اكس كنا تنديرو اكس ماكس على جوج. دابا في لوكا ديال اي 2 راه عندنا اي 2 ماكس. اشنو غنديرو؟ غناخدو اي 2 ماكس غنقسموها على جوج، راه هي اللي غتعطينا تي ان دومي. دونك اي 2 ماكس ديفيزي باغ 2 غناخدو 50 غنقسموها على جوج غتعطينا 25 مول باغ لتر. الوغ هاد لا فالور راه كوريسبون لتي ان دومي. يعني شنو غندير؟ غنرجع لا كورب ديالي غنقلب على 25 مول باغ لتر. دونك الا قلبتو عليها ها نتوما عندكم 30 هنا وهنا 20 دونك لا مواتيي دونك غتكون 25. دونك شنو غندير؟ غندير تو سامبلومون الاسقاط ديالها على لا كورب ومن بعد ندير الاسقاط على لاكس دي زابسيس. الوغ غتجيني هنا دونك هذه هي تي ان دومي. دونك هنا نورمالمون لا فالور ديال تي ان دومي الا حسبتو غتلقاو 9 مينوت. دونك هنا d'après la courbe T1 demi correspond à I2 max divisé par 2 اللي هي 9 minutes. دونك دابا رديتو معايا البال كيفاش حددنا T1 demi. دونك راه مشينا حددنا X max هي الاولى و ابارتيغ من X max حددنا I2 max لا كونسونطراسيون ماكسيمال ها هي. من بعد حددنا I2 max divisé par 2. دونك هاد لا فالور راه كوريسبون تي ان دومي. لقيناها 25 ومشينا قلبنا على 25 درنا الاسقاط دونك ومن بعد لقينا تي ان دومي. دونك في لو كا ديال لا كونسونطراسيون هادشي اللي تنديرو مزيان. دونك جاوبنا دابا على لا كيسيون 2. دابا في لا كيسيون 3 يلا وجدوا ريوسكم الماراطون. هنا عندنا هاد لي ديمونستراسيون. الوغ انا غندير مثلا لا ديمونستراسيون ديال اي 2 تفهموا لو برينسيپ ديال لا ديمونستراسيون. من بعد غنعطيكم واحد لاستيوس غا من نشوفها تشوف غا ليكواسيون غتقول لي شحال غيكون هنا. متفقين؟ الوغ انا غنحاول نديمونطري بعدا هادي اللي ساهله نبداو بالساهل. دونك نديرو لا كيسيون 3 هنا. دونك في لا كيسيون 3 مطلوب منا باش نديمونطريو بلي لا فيتيس تتساوي دي de I2 divisé par dt. يلا الناس اللي عندهم الميموار واش عقلتو في لو بروميي ou bien la première partie فاش بدينا تنهضروا على لي فورمول ديال لا فيتيس؟ عقلتو على هاد لافيش فاش قلت لكم راه لا فيتيس كاينين دو فورمول باش نحسبوها. لا بروميير فورمول هادي تنخدموا بها غرافيكمون. قلت لكم هادي غنخدموا بها غرافيكمون راه هي باش خدمنا. وقلت لكم هادي واحد الوقيته غنقول لكم امتى غنحتاجوها. راه اليوم غنحتاجوها في السويفي ديال لا كونسونطراسيون. واخا اشنو غنديرو؟ باغ ديفينيسيون في اشنو تتساوي؟ هي دي باردون دونك هي 1 سور في اس دي اكس على دي تي. هادشي اللي تنعرفو على لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس. الوغ هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو نقلبو على اكس. واش لقينا اكس قبيله؟ عقلتو معايا في هاد ليكزيرسيس ملي قلت لكم لا كونتيتي د ماتيير ولقينا لا كونسونطراسيون ديال اي 2 راه هي اكس على في اس. اشنو غندير؟ عندي اي 2 هي اكس على في اس. دونك انا الا بغيت اكس باغي نخرج ليكسبرسيون ديال اكس ابارتيغ من هاد لا فورمول اشنو غندير؟ هادي غتطلع للفوق غتولي عندك اي 2 فوا في اس. هادي ليكسبرسيون ديال اكس. اشنو تيبقى ليا دابا؟ تيبقى لي غندير ليها لا ديريفي. دونك غنمشي نقلب على لا ديريفي ديال اكس بارابور او طون. دونك في الفيزيك حنا راه تنرمزوا لا ديريفي بحال هكا، في المات تترمزوا ليها بالبريم. في الفيزيك هي دي سور دي تي حيت لي تيفاري عندنا في الفيزيك هو لو طون.
الوغ شنو غنديرو x راه ديجا عندنا ليكسبرسيون ديالها دونك غنديرو لا ديريفي sur dt ديال هاد لو تيرم اللي هو vs فوا i2 مزيان. الوغ في الفيزيك ولا في الماط ملي تتكون نورمالمون هاد في اس سي اون كونستانت بالنسبه لينا ما تتغيرش، لو فوليوم ديال لا سوليوشن راه ما تيتبدلش، تيبقى في 100 مليلتر. دونك شنو غنديرو حنا هاد لا كونستانت راه عندنا الحق نخرجوها من لا ديريفي. دونك شنو غندير غنخرج في اس من لا ديريفي، راه عندي الحق حيت كاينه ملتيبليكاسيون هنا. دونك في اس دي على دي تي غتبقى ليا ديال لا كونسونطراسيون. هنا لا كونسونطراسيون ما نقدرش نخرجها من لا ديريفي، علاش؟ حيت لا كونسونطراسيون il varie au cours du temps، دونك سي با اون كونستانت. دونك شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي في اس دي ديال لا كونسونطراسيون اي 2 على دي تي. دابا اشنو خرجنا لا ديريفي ديال اكس بارابور او طون. الوغ فاش غتنفعنا هاد لا فورمول؟ دونك شنو غنديرو غنرجعو ليكسبرسيون ديال لا فيتيس. قلنا راه اون تروفي دي اكس على دي تي، دونك غنعوض. دونك في اشنو غتساوي؟ دونك في اس تو دابور 1 سور في اس فوا، دونك هنا غنضرب في دي اكس على دي تي اللي هي في اس دي ديال اي 2 على دي تي. مزيان. دونك هنا نقدر نختزل في اس مع في اس. دونك اشنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا في تتساوي دي لا ديريفي ديال اي 2 على لا ديريفي بارابور او طون. ها حنا لقينا لا فورمول اللي تنقلبوا عليها، واش ماشي هي هادي؟ دونك حنا اون ديمونطري بلي في تتساوي دي دو اي 2 على دي تي. دابا واحد الملاحظه الله يرضي عليكم خصنا نردو ليها البال. هادي نورمالمون غرافيكمون ما تنخدموش بها. دونك غرافيكمون شنو غندير بالنسبه لا فيتيس؟ تو سامبلومون غنبدل بلاصه لا ديريفي، غندير دلتا اي 2 على دلتا تي. وهنا في هذه الحاله باش نحدد لا فيتيس نخدمو بحال كما خدمنا بالنسبه لافونسمون، كنا تناخدو 2 بوين اكس 2 ناقص اكس 1 على تي 2 موان تي 1، نفس الحاجه. دونك هنا باش نحسبو لا فيتيس في لا كيسيون 4 اشنو غنديرو؟ دونك عقلوا معايا مزيان على هاد لا فورمول. قلنا دابا اون ديمونطري بلي لا فيتيس راه هي دلتا اي 2 على دلتا تي. مزيان. دونك شنو غنديرو؟ غناخدو اي 2 الاولى نقدر نسميها مثلا بريم ناقص اي 2 الثانيه، وهنا لو طون دونك تي بريم ناقص تي مثلا. وشنو غندير؟ بحال كما كنا تنديرو في لافونسمون، تنمشيو لاكورب تنقلبوا على 2 بوين اللي تيبانو ساهلين وتنخدموا بهم. دونك انطلاقا من لاكورب بالنسبه ليا مثلا غنختار هاد لو بوين، اللي كاين هنا. دونك à l'instant t est égal à 0 راه راسمي لينا لا طونجونت. دونك هاد لو بوين راه il correspond à 40. دونك غندير الاسقاط على 40، وهنا غندير الاسقاط على لي زابسيس. دونك غتجيني في 4 في 10 باردون. دونك هنا لو بروميير بوين اللي غنختارو هو 40، il correspond à 10، وغندير ناقص. دونك هنا بويسك هاد لا طونجونت ديزا من الزيرو، دونك نقدر ناخد زيرو مع زيرو. وهنا نرد البال لي زونيتي. الوغ بالنسبه لي زونيتي ديجا هنا راه عندنا بالمول لتر موان زان، وهنا لتحت راه عندنا بالمينوت. دونك ما عندناش مشكل بالنسبه للمول. دونك هنا غنحسبو. دونك 40 على 10 غتعطينا 4 مول لتر موان زان مينوت موان زان. دونك هادي هي لا فالور ديال لا فيتيس انطلاقا من لو سويفي ديال لا كونسونطراسيون.
الوغ دابا تيبقى ليا نرجع نكمل لا ديمونستراسيون ديال هادو ونعطيكم لاستوس. دونك اشنا هي لاستوس؟ دونك نورمالمون نتوما الا فهمتوا غير لا ديمونستراسيون اللي درت بالنسبه لهذا راه نفس الحاجه غديروا بالنسبه لهذا وغتخرج لكم هادي. اشنا هي لاستوس هنا؟ نورمالمون لاستوس اشنو تنديروا؟ هانتوما تبعوا معايا بالنسبه لا كيسيون 3. اشنو تنديروا؟ تناخذوا مثلا بالنسبه لهذا هادي 2 اي موان ترجعوا ليكواسيون تنشوفوا مزيان هنا تيبان لينا لو كويفيسيون ستوكيومتريك هو 2. دونك هاد ليليمون لو كويفيسيون ستوكيومتريك ديالو هو 2. دونك اشنو تندير؟ لا فيتيس الا كنت مثلا تنهضر على لو رياكتيف الاولاني اشنو غندير؟ غناخذ هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك غندير 1 مقسوم على هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 2 ومن بعد غندير لا ديريفي ديال لا كونسونطراسيون افيكتيف ديالو على دي تي. وهنا اشنو غندير؟ غنضيف الموان. علاش؟ حيت كاين في لي رياكتيف دونك غندير موان حيت كاينه الموان هنا دونك غندير موان. واخا نشوف واش بصح صحيح هادشي ولا لا. ها هي نورمالمون راه لا ديمونستراسيون وصلنا ليها غير ابارتيغ من هاد لا تكنيك. واخا بالنسبه لفي بالنسبه ل اس 2 و 8 اشنو قلنا تنشوفوا لو كويفيسيون ستوكيومتريك. اشنو هو لو كويفيسيون ستوكيومتريك؟ هنا هو 1 ياك. دونك اشنو غنديروا 1 غنقسموا على لو كويفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 1 وغندير الموان حيت كاين في لي رياكتيف ومن بعد ندير لا ديريفي ديال اس 2 او 8 2 موان على دي تي. مزيان. الوغ نشوفوا دابا بالنسبه لي برودوي اشنو تنديروا. الوغ بالنسبه لي برودوي راه نفس لا تكنيك تتجي لهنا. شنو هو لو كويفيسيون ستوكيومتريك اللي كاين هنا؟ كاينه 1 ها هي 1. اشنو غنديروا؟ في غنديروا 1 غنقسموا على هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 1 وهنا شنو غندير بلوس حيت كاين في لي برودوي ولا ما نديرش بلوس. المهم راه كاين في لي برودوي ما غنديرش الموان وغندير ديريكتومون لا ديريفي ديال لا كونسونطراسيون ديال اي 2 على دي تي. مزيان. الوغ بالنسبه لو ديرنيي اشنو غيكون؟ غتكون في لو كويفيسيون ستوكيومتريك هو 2 دونك اشنو غندير 1 على 2 هنا بلوس حيت في لي برودوي دونك دي ديال اس او 4 2 موان على دي تي. Donc, هذه هي la technique qu'on utilise pour déterminer la vitesse volumique بالنسبة لي concentration. Alors, j'espère donc normalement راه بحال هكا تنخدموا la concentration le suivi ديال la concentration. هنا تنحددوا x max من بعد تنحددوا e2 max. ملي تلقاو e2 max تنقلبوا على e2 max divisé par 2. علاش؟ حيت il correspond à t1 demi ومن بعد ترجعوا لا كورب تنخرجوا t1 demi ديالنا. بالنسبه لا فيتيس الله يرضي عليكم il faut faire attention tout d'abord تترجع لهاد لا فورمول اللي درنا. دونك بالنسبه لا فيتيس تترجع لا فورمول 1 sur vs dx على dt تديريفي x تتقلب على x en fonction de la concentration اللي عندك تديريفي x من بعد تتخرج donc la vitesse en fonction de la concentration. بحال هنا مثلا la vitesse en fonction de la concentration. ومن بعد تستخدم بدالتا وتستخدم بلا طونجونت اللي عطاوك. alors j'espère تكونوا فهمتوا معايا وحيدتوا لي ديفيكولتي اللي عندكم concernant la concentration. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنهضروا على لا كوندكتيفيتي دونك نشوفوا لو سويفي طومبوريل ديال اون رياكسيون فيها لا كوندكتيفيتي نشوفوا كيفاش تنخدموها حتى هي ونعطيكم لي زاستيس ديالها. الوغ تهلاو في ريوسكم نتلاقاو بروشانمون ان شاء الله.